بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني المحسنين، أخواتي المحسنات، قوم قانون مسجد التوبة ما تكملهم فيديو نظني من توني وتصنع القلب مسجد الزليج البلدي مشتوالة من المحراب. قوم قيد تراسا فينا القلب ونتيق القلب خفايق الزليج البلدي ما مشتوالة غير احنا المحراب زواه أموي تراسا جلت الناس مش تراه التراسة يا مزوار القوس ديال مورت تقناس القالب تيديروا له القالب في الاول في الارض مع ولام ديال القبس البلدي او عفوا الزليج البلدي، يعني الزليج الفاسي وياه. الزليج الفاسي اللي الزليج الفاسي مع ولام ها هما الزليج الفاسي هذا غيمشي تما في المحراب كما كتشوفوا. والسلعه راه جبناها، السلعة باش كتخدم غادي نوري لكم الخدمة ديالها كيفاش كتمشي. ها هي السلعة كيفاش كتمشي، راه هي السلعة ديالو كما كتشوفوا. هذه السلعة باش كتخدم، ها هي السلعة ديالو ديال الزليج البلدي. الاخوان ها هي هذا هي الحجر ديالو كما كتشوفوا، هذا هو الزليج البلدي. غتشوفوا فيه الالوان الازرق وفيه الابيض وفيه الاشكال. ها هما تيصاوبوه هنايا وما غادي يريقلوه. شفتوا كيفاش كيتمشى هذا الاخوان؟ ها هو هي السلعة ديال الزليج البلدي. فيه هنايا عاود قهوي، هذا اللون عاود كما كتشوفوا اللون اخر عاود قهوي. كاين هذا اللون المذهب الصفر، صار مذهب هذا. كاين الاشكال، المهم يتخدم الاشكال هذا كاين كيفاش كيمشي اخوان. هذا هو الزليج البلدي، ها هو. هذا هو الاخوان ما غيخدموه ليه على الاخر تما غيسطروه هنايا، غيسطروه على هذا على القالب، يجي على هذا القالب. يعني راهم دابا تياخذوا العبار مقاسات، تيدير داك القياس يجي منظم داك الشيء، هو تيديروه منظم داك بالعبار في الارض الاول. تلقى انت مزوار ديال مورت شتوالم يا اخوان، كسي العبار يتراسات مورت تراسي على الارض باش يجي داك الشيء مقاد. هما كيهزوه ومن بعدها منين تيديروه هنا على هاد الاخر كما كتشوفوا هاد القوس كيجي، وهذاك الشيء كيترمى كيجبدو غير هذاك الفوقاني صافي كيتحط في المحراب ليه. خصوصا تعاود ديال المحراب دانيتها مشتوالة يطرح هذا ديال المحراب يطرح مدور. كل يجي مشى تقدر تقنا بلاكا direct، ذوك اللي كيديروا البلاكا. يعني حنا يعني عندنا مثلا عندنا هنا المحراب مدور غنغدانيتين ديني بودير ممكن هذا ستقد بلاكات، ولكن نشين نزدوريتي ممش ديال سادانيتي خصها مني غيتراسا التراسا دانيتين خوقا يتراسا ديها الجانبان تاع المنيس ديال السانيتا الجانبين عمود الخدود النسيخي غزديسا الدورة مش والا. والمهم خما كوماسا نعاود التركاب من غي كوماسيو في التركاب، غادي نوري لكم التركاب ديالو كيفاش كيتمشي هاد البلدي. ها هما الاخوان هز الزليج البلدي. المهم تيحطوا الخيط باش تيعبر داك الشيء عبرونا عني سوفيلو. السلام عليكم الاخوان. المهم راه جينا المعلم غادي يقول لنا الاسماء ديال هذا الزليج، كل عندها الاسماء ديالها، كل ماركة والاسم ديالها. المعلم، هذا الزليج البلدي ديال الفاسي، بغينا نتعرفوا على الزليج البلدي، كل البيسه والاسماء ديالها. هذه خاتم. هذه خاتم، سميتها خاتم. خاتم. واخا، زيد نسير الراسه. هذه العرجه. هذه سميتها العرجه. زيد المعلم. هذه المحدودة، هي كاملة. كاملة محدودة سميتها هذه. هذا الدريهم. سميتها هذيك؟ الدريهم. دريهم، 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 هذيك الدريهم. واه كاينه. هذا سميتو الدلو. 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 زير سير، كاينين عاود حوايج اخرين. هذه سميتها بولا. سميتها هذيك؟ هذه بولا. بولا. زيد. فيها الالوان، فيها الألوان. الالوان. بولا. بولا. هذا الكف. الكف هذاك. زيد. هذا سميتو النزق. نزق. نزق. نزق هذاك. هذا سميتو اللوز. اللوز هذا. هذا كحل وهذا كحل. بيض. هذا فيه هذا اللوز الكحل. الكحل وهذا بيض. كاين اللوز هذا الابيض. هذا اللوز الابيض. وهذا الثالث. هذا الثالث عاود ديالو. كحل. صافي، هادو هما الانواع. هادو كاين هاد الصفار، هادو هاد الصفار عاود. محدود. هو هذاك راه محدود. محدود. واه ريتونيا. صافي. يعني هكا وهكا كتمشى الخدمة ديالو. دابا كتمشى هكا وياك. كما هنايا مرسومه. باش شدينا له العبار ديالو. واه شد العبار هكا كتمشى الخدمة ديالو. وزيد شنو صافي، هذاك الشيء اللي كاين. هذا الشيء اللي كاين الاخوان. هذه هي الخدمة ديال الاخر. قالوا دابا غادي صافي ينظم داك الشيء كما كيحطوه على الارض كما كتشوفوا. غادي يدير القالب ويحطوا ليه على القالب كما كتشوفوا تما غيخدموا، يهزوا داك السلعة يحطوها هنايا. المهم هذه السلعة النظام تو غادي هي من تو من اسمو المربعات مزيانين لي بياس نزليج الفاسي مشتوالم في بياسين نيتين مرة يتصنع ثنت اتي الساس ديه غادي يستوفوزي سجن ديكور يكون اشكال ديكور الزليج البلدي الزليج الفاسي. المهم غتخدم من دانيتا مشتوالم بقاتو فين انا مشينا كانوا مفينيين هاد البلاصة، يعني دابا غادي يخدموه. هو كاين la graisse، واه كاين la graisse. La graisse كدير تحطوه الاول، ما يطيحش. وقال لك هاد la graisse كيديروه الاول هنا باش ما يطيحش، كيديروا la graisse الاول، كيحطوا la graisse عاد. ماشي la forme بلا la graisse في الارض، غير مدور ال rond تيديروا la graisse، ولكن الارض باش ما يطيحش، يعني على حسب القوس تيديروا la graisse باش ما يطيحش، باش وريو التيشا ديال ثمور، باش وريو التيشا ديال ثمور كيديروا la graisse، تقن la graisse باش ديال ثمور معليش، لان قد ثمور وتقنبوا la graisse ديالنا. كيفاش تيديروا له ها la graisse دابا باش يحطوا الزليج. غتحطوا الزليج عاد ديروا ال ciment عليه ولا؟ واه، منين يتفينا كامل كنغبروه بال ciment والقبص باش يشد راسو ما يبوجيش، عاد نديرو له ال ciment والرمله يتكولا. يتكولا. يلا ها الخدمة ديالو تيحطوا داك الحجر الصغير دابا على داك القوس سوسة زرنيا مزيان. المهم يا اخوانا قوم مش تقول خدمة قوم مش تسروسان تي بياسين الزليجه مش ولا مغاسكوس سروسات الزليج البلدي تحبطي مزيانين وها شقه دورانتي دور ما راه خصني قوم مش دير خدمة الناس ما مش تراح تا خدمة. شادي دور مارينا في القلبانيتي كدورو كامل القالب، وهنايا غادي يديرو عاود يحطو في الارض حتى فين تراساو هنايا طلع تراس هذاك اللي غيجي مع الجن. اذا سنا كورزيس دينا. المهم تين كسين د الثاني تيقوم مش استيقان شقا كسين غادي مرة دي عمار كسين السلعة الثانية مش توالي مطوم مني. كيهزو السلعة من هنا، يهزو في هاد السلعة كما كتشوفوا ها هي، يهزوها ويعمروها تما على القالب، غتجي عامر داك القالب كامل، غتجي بيسه وحده. الاخوان. حتى الفيديو اخر ان شاء الله، مقبل ان شاء الله بحول الله. غادي نصور لكم او نتصور يعني ماني وضنا ونكا ديال القلب النخ مي غيكملنا نصوروها عاود فين وصل العمل. دابا راه بداو فيه وصافي، غنصورو لكم داك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.